أول طبيبة في التاريخ. في سنة 1994 بيطلق الاتحاد الدولي الفلكي اسم الطبيبة المصرية ميريت بتاح على فوهة في كوكب الزهرة علشان يخلد سيرتها كأول سيدة طبيبة في التاريخ. مش بس كده، ميريت بتاح واللي اسمها معناه محبوبة الإله بتاح عرفنا عنها عن طريق نقش تركوا ابنها على مقبرتها في سقارة، وقال لنا إن هي كانت رئيسة الأطباء في عصر الأسرة الثانية المصرية حوالي 2890 إلى 2686 قبل الميلاد، يعني من 4900 سنة تقريبا. متخيل عظمة الإنجاز ده؟ أول طبيبة في التاريخ وفوهة على كوكب الزهرة باسمها، حاجة تخلينا في منتهى الفخر والاعتزاز. ولكن يؤسفني أقول لك إن الكلام ده غير صحيح. قبل ما تتضايق أو تعتقد إني بقلل من الحضارة المصرية القديمة، أحب أقول لك إن فعلا أول طبيبة في التاريخ كانت مصرية. ولكن قبل ما نتكلم عنها خلينا نحكي أسطورة ميريت بتاح. في سنة 1938 بتنشر الكاتبة والطبيبة الأمريكية كيت كامبل هيردميد كتاب بعنوان مقدمة عن تاريخ النساء في الطب، وكتبت في فقرة من فقراته: أول طبيبة في الدولة القديمة كانت في الأسرة الخامسة حوالي 2730 قبل الميلاد في عصر الملكة نفر إير كارع. ابنها كان كبير كهنة، وفي مقبرته لوحة بتوصف أمه بأن هي كانت كبيرة الأطباء. بتضيف كيت في فقرة تانية من نفس الصفحة في مقبرة بوادي الملوك تصوير لطبيبة اسمها ميريت بتاح، واللي كانت أم لكبير كهنة، وابنها وصفها بأن هي كبيرة الأطباء. طبعا مفيش داعي ان اقول ان نفر إير كارع ده اسم ملك مش ملكة، وكذلك مفيش مقبرة في وادي الملوك فيها شيء قريب من اللي اتذكر في الكتاب بتاع كيت. في النهاية الكتاب ده كان بداية قصة ان في طبيبة مصرية اسمها ميريت بتاح، وان ابنها كان كبير كهنة. وبداية من تاريخ نشر الكتاب في سنة 1938 تم اقتباس المعلومة دي 28 مرة في كتب مختلفة، بل إن سنة 94 الاتحاد الدولي الفلكي أطلق اسم ميريت بتاح على فوهة في كوكب الزهرة زي ما قلنا. في سنة 2006 بتظهر المعلومة دي على موقع ويكيبيديا في صفحة حملت اسم ميريت بتاح، وتم بعدها اقتباس المعلومة كمان مرة 4 مرات في 4 كتب مختلفة، عشان يبقى مجموع الاقتباسات للمعلومة دي 32 مرة. مع ظهور المعلومة دي على ويكيبيديا انتشرت بسرعة كبيرة على الإنترنت، وأصبح البعض بيتعامل معاها على إنها حقيقة مطلقة. فضل الوضع ده مستمر لحد نوفمبر سنة 2019 لما الطبيب ياكوب كوزينسكي في العدد رقم 75 من مجلة تاريخ الطب بينشر مقال بيفند فيه أسطورة ميريت بتاح لأول مرة من 81 سنة. في موسم حفاير سنة 1929-1930 بيكتشف دكتور سليم حسن في الجيزة مقبرة لكاهن مصري اسمه آخت حتب، وده كان ليه كتير من الألقاب، كان أهمها كبير الكتبة في موقع آخت خوفو. آخت خوفو ده هو اسم هرم الملك خوفو باللغة المصرية القديمة، ومعناه أفق خوفو. كذلك في نفس المقبرة دي بتظهر معاه زوجته، اسم لشخص اسمه كانفر، وده غالبا كان أبوه. وأخيرا سيدة حملت لقب كبير الأطباء أو المشرفة على الأطباء، اسم السيدة دي كان بسشت، ودي غالبا كانت أم آخت حتب. المقبرة دي بتعود لعصر الدولة القديمة، وبيرجع تاريخها للأسرة الرابعة أو الخامسة تقريبا. مع اكتشاف المقبرة دي تم تسجيل بسشت كأول طبيبة سيدة في التاريخ، وبسشت دي هي اللي استوحت منها كيت شخصية ميريت بتاح الخيالية. في النهاية أول طبيبة في التاريخ كانت فعلا مصرية، وهي الطبيبة المصرية بسشت، وصاحب الاكتشاف ده كان عالم الآثار المصري العظيم دكتور سليم حسن. أما ميريت بتاح الطبيبة فهي شخصية خيالية اعتقد الناس إن هي حقيقة لأكثر من 81 سنة.